هسه احكي لساني. شلونك يا بطل؟ عمو. لا شلونك؟ زين. صار يومين افوت من هنا وما القاك، ظل بالي عليك. ظل بالك علي؟ اي ظل بالي عليك. اقول لك تروح مدرسة؟ جيت بس بطلت. زين ابوك وامك عايشين؟ عايشين بس مطلقين. امي متزوجة زوجها ما يريدني وقاعد يم ابويا ومرته ما تريدني. ولك ذاك اليوم شفت اكو ضربه بيدك هنا، منو سواها؟ ابوه ومرته دائما يقتلوني هيجي. خلاص حبيبي خلاص لا تبكي. لا تبكي انت سبع، لا تبكي. وتذكر دائما مش قد ماكو ايام ما حلوة راح تجي ايام حلوة. افرح لا تبكي. يلا باي انا عمو راح اكمل شغلي. شبيه؟ خطيه شفت ده يبكي. هاي المسؤولية اللي قلت لك عليها. طفل مثل هذا المفروض يروح مدرسة، المفروض عنده بيت يروح له، يروح يلعب ويا الأطفال، مو قاعد بالشارع هاي وضعيته. يعني شو تريد تسوي؟ ماكو داعي تحكي، خلص فهمت.